السؤال 1. هاد العربة يلا قلعات يمكن لي نتجاوزها؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 2. مسموح السير في هاد الشارع للدراجات العادية؟ الجواب 1. للشاحنات؟ الجواب 2. للجرارات؟ الجواب 3. للسيارات؟ الجواب 4. السؤال 3. غندخل في طريق ذات اتجاه وحيد؟ الجواب 1. بالأداء؟ الجواب 2. ممنوعة على أصحاب الدراجات النارية العادية؟ الجواب 3. السؤال 4. أنا في وضعية مناسبة للوقوف باش نرتاح؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. باش نجري مكالمة في الهاتف النقال؟ نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 5. يمكن لي نتقابل مع عربة؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 6. كنسمع الموسيقى وصوت المذياع مرتفع وكنقوم بفتح كيس ديال الحلوى، وقت رد الفعل ديالي غادي يصبح طول؟ الجواب 1. قصر؟ الجواب 2. السؤال 7. الثلج كيتساقط، نستعمل مساحات الزاج؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. نشعل ضواو الوضع وحدهم؟ الجواب 3. تقابل؟ الجواب 4. السؤال 8. باش نقوم بالاقتصاد على الوقود نمرر مستوى السرعة إلى مستوى الأقصى ملي يوصل دوران المحرك ل 1500 دورة في الدقيقة؟ الجواب 1. ل 2500 دورة في الدقيقة؟ الجواب 2. ل 4500 دورة في الدقيقة؟ الجواب 3. ل 6000 دورة في الدقيقة؟ الجواب 4. السؤال 9. في هاد ملتقى الطرق من الواجب عليا ندور على اليسار؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 10. غنكمل السير للقدام. من الواجب عليا نعطي حق الأسبقية اللي جايين من اليمن. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. اللي جايين من اليسر. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 11. يمكن لي نتجاوز. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 12. أنا في المكان المناسب باش ندور على اليمين. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 13. الأسباب اللي كتزيد من التعب هي قلة النوم، الجواب 1. الرؤية الضعيفة، الجواب 2. حركة السير المخفة، الجواب 3. السياقة بالليل، الجواب 4. السؤال 14. يمكن لي ندوز إلا كنت غنكمل السير للقدام. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. إلا كنت غندور على اليمين. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 15. نتجاوز هاد الجرار في الحين. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 16. في هذا المكان التوقف بالأداء. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. الوقت محدد. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 17. يمكن لي السير ب80 كيلومتر في الساعة. الجواب 1. 90 كيلومتر في الساعة. الجواب 2. 100 كيلومتر في الساعة. الجواب 3. 120 كيلومتر في الساعة. الجواب 4. السؤال 18. نشعل ضوء الطريق. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 19. التشوير الطرقي كيشير ممنوع التجاوز. الجواب 1. ممر على السكة الحديدية، الجواب 2. وقوف الحافلات، الجواب 3. طريق ضيقة، الجواب 4. السؤال 20. نزيد من السرعة، الجواب 1. نقص من السرعة وندوز، الجواب 2. نعطي حق الأسبقية، الجواب 3. السؤال 21. عند القيام بالحصر بشدة، الأغراض اللي في الخلف ديال السيارة يمكن تصبح قذائف خطيرة، جواب 1. ما منها خوف، جواب 2. كيحصرها دايما مسند الراس، جواب 3. ما كتسبب إلا في جروح طفيفة، الجواب 4. السؤال 22. غندور على اليمين، نعطي حق الأسبقية للراجل. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 23. نكمل عملية التجاوز. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 24. نعطي حق الأسبقية للعربات اللي جايين من القدام. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 25. كنمشي على طريق سيار. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. ملي ندور على اليمين غادي ناخد الطريق اللي كدير طريق السيار. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 26. ندور في الحين على اليمين. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. على اليسر. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 27. نواصل عملية التجاوز. نعم، جواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 28. هاد العلامة كتمنع التوقف في المدينة كلها. الجواب 1. على طول هذا الرصيف. الجواب 2. حتى الملتقى الطرق الجاي. الجواب 3. السؤال 29. حصلت على رخصة السياقة هادي 3 شهور. يمكن لي السير بسرعة 80 كيلومتر في الساعة. الجواب 1. 90 كيلومتر في الساعة. الجواب 2. 100 كيلومتر في الساعة. الجواب 3. 120 كيلومتر في الساعة. الجواب 4. السؤال 30. هاد الضوء الجديد اللي شعل في الحين كيشير ل3000 صفائح الفراميل. نعم، جواب 1. لا، الجواب 2. على أن مسافة الفرملة غتصبح أطول. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 31. في هذه الحالة ممنوع التوقف. الجواب 1. التجاوز. الجواب 2. ندور على اليمين. الجواب 3. نبه بالمنبه الصوتي. الجواب 4. السؤال 32. نتجاوز صاحب الدراجة النارية. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 33. مازال يمكن لي نتابع السير للقدام. الجواب 1. ندور اليمين. الجواب 2. ندور اليسار. الجواب 3. السؤال 34. كنمشي بسرعة 120 كيلومتر في الساعة. هاد العلامة كتشير على أن هناك مراقبة بالرادار. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. نقص من السرعة. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 35. نندمج في المدار. نعم، جواب 1. لا، جواب 2. السؤال 36. الوقوف في هذا المكان مسموح به. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 37. هاد العلامة كتعلن على مخرج لطريق سيار آخر. الجواب 1. الخروج من طريق السيار. الجواب 2. سؤال 38. التشوير الطرقي كيسمح بالتجاوز؟ نعم جواب 1، لا الجواب 2. نكمل التجاوز؟ نعم جواب 3، لا الجواب 4. سؤال 39. في هذا النفق وخارج التجمع السكني يمكن للسير بضواو الوضع وحدهم؟ الجواب 1، بضواو التقابل الجواب 2، بضواو الطريق الجواب 3، بلا ضواو الجواب 4. سؤال 40. غنكون مجبر ندور اليمين؟ نعم الجواب 1، لا الجواب 2.